السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، متابعي قناة النجار توتوريال. حلقة جديدة وحلقة من سلسلة حلقات التعليق الصوتي أو تعلم التعليق الصوتي. النهارده ان شاء الله الحلقه بتاعتنا هتكون متخصصه جدا يا شباب، واستكمالا للدروس اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده عن عمليه التعليق الصوتي. معاكم احمد النجار، معلق صوتي ومهندس صوت ومدرب معتمد لدى منصه ساوند ديلز واو اكاديمي. يلا بينا نبدا الحلقه. قبل ما نبدأ حابين ننوه على راعي الفيديو النهارده. راعي الفيديو النهارده هو منصة ساوند ديلز للتعليق الصوتي او للخدمات الصوتية. طبعا يا شباب اللي منكم معلق صوتي وشغال في مجال التعليق الصوتي او في حتى اي مجالات الميديا كلها عموما، دلوقتي تقدر تقدم في موقع ساوند ديلز، وان شاء الله باذن الله تقدر تقدم خدمتك على الموقع وتكسب منها فلوس كويسة جدا. هتلاقي طبعا الرابط موجود في ديسكريبشن الفيديو، كمان في اول كومنت على الفيديو. وكمان المفاجأة اللي جايبينها لكل المتابعين بتوع القناة يا شباب ان في خصومات احنا عاملينها او كود خصم مخصص للقناة بتاعتنا، هو اللي ظهر لك دلوقتي على الشاشة، وهو النجار توتوريال 2022. طبعا الخصم ده ممتد يا شباب على مدار السنه ان شاء الله باذن الله. تقدر تاخد كل الكورسات المتاحه على الموقع، سواء تسويق، تعليق صوتي، تدقيق لغوي، في مهارات كتير جدا زي ما انت شايف كده دلوقتي، حاجات كتير جدا تقدر تاخد فيها كورسات على المنصه بخصم زي ما قلنا، بخصم اضافي مقدم من القناه عندنا برعاية طبعا منصة ساوند ديلز. حلقة النهاردة يا شباب هنستكمل مع بعض الدروس اللي احنا اتكلمنا فيها الحلقات اللي فاتت، واللي منكم متابع القناة وشاف الفيديوهات اللي فاتت احنا كنا اتكلمنا عن النص الاعلاني، واتكلمنا ازاي نحلل اي سكريبت معانا سواء كان اعلاني او اي سكريبت قصير. طبعا معلش لو في اصوات غريبة في الشارع فسامحونا شوية. فزي ما اتكلمنا مع بعض قبل كده يا شباب على حتة النص، ازاي بنحلل النص بتاعنا. النهارده هنتكلم عن موضوع برضو ليه علاقه بالنقطه دي، وتعتبر يعني تكمله لنقطه بعد ما انت حللت النص بتاعك وقطعت النص بتاعك زي ما اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت. هنشوف بقى انواع الوقفات يا شباب. هنتكلم بقى النهارده عن حته الوقفات في اي نص، ازاي اقف في اي نص على اي كلمه، وازاي بحدد الكلام ده كله او نوع الوقفه اللي انا بوقفها في اي نص. طبعا الموضوع ده ماشي معانا تدريجي زي السلم. انا حللت السكريبت وقطعت السكريبت اللي معايا، كمان هحدد الوقفات بتاعتي، بعد كده هنخش على نقطه التنغيم ان شاء الله في حلقات جايه. طبعا لو انت ما شفتش حلقه التحليل النص الاعلاني او اي حلقه خاصه بالتعليق الصوتي سواء تمارين او كلام من ده، تقدر تخش دلوقتي على القناه بتاعتنا على البلاي ليست، هتلاقي موجود دلوقتي عملنا قائمه تشغيل خاصه بالتعليق الصوتي، هتلاقي فيها كل الدروس بتاعتنا تقدر تسمعها وتستفيد منها. وطبعا لو عندك اي سؤال ما تنساش تكتب لنا في الكومنتات ان شاء الله، وباذن الله نعمل موضوع عن السؤال بتاعك. ايه معنى الوقف في التعليق الصوتي يا شباب؟ طبعا هنا بنتكلم عن الوقف مش الوقوف، عشان بس الناس تبقى واخده بالها، ما حدش يقول لي هقوم اقف وانا بسجل والكلام ده، لا. الوقف يا شباب في التعليق الصوتي ليه تعريف عندنا. معنى الوقوف يا شباب في التعليق الصوتي هو الوقوف عن الكلام او عن التحدث، وطبعا زي ما قلنا ده بيكون عباره او مترتب عن كذا عامل او على كذا حاجه. اول حاجه يا شباب المعنى اللي انا باديه او معنى النص اللي انا باديه. تاني حاجة يا شباب النفس. وتالت حاجة هنتكلم عليها برضو أو ليها علاقة بالموضوع وهي اللغة. يعني في عوامل كتير جدا هي اللي بتحدد أنا هقف هنا ولا مش هقف. طب هل أنا لو وقفت غلط ده هيضر النص بتاعي؟ لا مش هيضر، بس برضو هنا بشوف أنه الأحسن بناء طبعا على العوامل اللي احنا لسه قايلينها مع بعض دلوقتي واللي برضو ظهرت لكم على الشاشة. وده بقى يا شباب هينقلنا لنقطة جديدة وهي أنواع الوقف في التعليق الصوتي. احنا عندنا انواع كتير جدا للوقف، يعني الناس بتوع اللغه او بتوع التجويد يعرفوا ان في انواع كتير جدا للوقف يا شباب، بس احنا هنتكلم عن الحاجات الشائعه اللي احنا بنستخدمها او اللي انت محتاجه كمعلق صوتي في البدايه عشان تبدا تقدر تتعامل مع اي نص. احنا مش محتاجين غير 4 انواع اللي احنا هنتكلم عليهم النهارده. اول نوع هنتكلم عليه يا شباب وهو الوقف التام. والوقف التام يا شباب يعتبر من اسهل انواع الوقفات اللي احنا بنشتغل عليها واحنا بنسجل. تمام؟ طب تعالوا بقى نتعرف مع بعض ايه هو الوقف التام. الوقف التام يا شباب هو الوقف اللي بيعبر لي عن انتهاء جملة او انتهاء معنى للجملة وبداية جملة جديدة او بداية معنى جديد. اي حاجة او اي نص
او اي منطقه او اي سطر او اي كلمه بتوحي لي بالمعاني دي، هنا بقف عليها وقف تام. وطبعا ده هنتعرف مع بعض عليه ببساطه خالص. انا بتكلم في الموضوع ببساطه، انا مش متخصص في اللغه ولا في التجويد، بس يعني بنجتهد عشان نوصل للناس المعلومه عشان تفهم المقصد. فمثلا لو جينا نحط مثال قدامنا ونجرب نعمل له نشوف الوقفات اللي احنا هنعملها فيه، واوضح لكم برضو فكره الوقف التام بتاعتنا. فلو جينا مثلا يا شباب نشوف مثال مع بعض زي اللي هيظهر دلوقتي على الشاشه كده مع بعضنا. الحياه هي ذلك الواقع الفريد يسعى اليها كل انسان على هذه الارض. طبعا انا هنا مش بقول بتجويد او بتشكيل، احنا لسه بنشوف التقطيع بتاعنا هيبقى عامل ازاي ونوع الوقف بتاعنا. انا لما جيت قريت النص ده او السطر ده كده بشكل متصل على بعضه، غير لما هبدا احلل النص. هل انا مثلا ينفع اعزل كلمه الحياه دي لوحدها وابدا بيها؟ يعني مثلا شوفوا كده، لو هنأديه مره هأديه دلوقتي غلط عشان تركز في الغلط، وهأديه لك صح. تمام، هقطعه صح وهقطعه غلط. تعالوا كده نبص مع بعض. الحياة هي ذلك الواقع الفريد يسعى إليها كل إنسان على هذه الأرض. زي ما انتوا شفتوا كده، انا كده اديت قطعت الجمله او السطر ده كله كده، عملته جزئين وقلته عادي جدا. هل ده اضر بيا؟ اضر بالمعنى؟ لا. عشان كده بقول يا شباب، مش الوقفه مش شرط عشان انا وقفت غلط او ما وقفتش او كلام من ده هيضر بالمعنى، لا، بس في احسن، يعني العمليه نسبه وتناسب. طب تعالوا كده بقى نشوف لو هعمل وقوف تام صح وهقطع الجمله بتاعتي صح. شوفوا التقطيعه دي زي ما احنا اتعلمنا في الفيديو بتاع تحليل السكريبت الاعلاني او اي سكريبت يعني، وازاي اقطعه. هنقطع الجمله ونبدا نعمل وقوف تام، ونشوف بقى هنا الوقوف التام هنوزعه ازاي. يلا بينا. الحياة هي ذلك الواقع الفريد يسعى إليها كل إنسان على هذه الأرض. لو جينا نبص كده واحنا بنتكلم، انا قلت ايه؟ الحياة، صح؟ ووقفت، ده وقوف تام. تمام. ليه؟ انا هنا عملت تنبيه وقلت على كلمة فيها معنى كامل، فيها معنى كامل، ما أضرتش بيها، بس انت عارف طبعا ان انا هكمل بعد كده، بس انا وقفت عليها وقف تام. الحياة هي ذلك الواقع الفريد، برضو الفريد وقفت عليها وقوف تام. بعد كده يسعى إليها كل إنسان على هذه الأرض. شوف لما أنا جبت كلمة الحياة في الأول وقسمت وقطعت السكريبت كده بالقطعية دي ووقفت عليها وقوف تام وهديت شوية، بعدين بدأت أكمل النص عادي. احنا فاهمين كده كده الوقوف التام. خلاص، جملة وقفت عليها زي ما قلت، هي ذلك الواقع الفريد الذي يسعى إليها كل إنسان على هذه الأرض. دي جملة كاملة بمعنى كامل، ودي برضو جملة كاملة أتمت المعنى. القصة كانت عندي في كلمة الحياة، لما فصلتها في الأول ووقفت عليها وقوف تام هي كمان، ادتني شعور تاني خالص وإحساس تاني خالص. صحيح؟ صحيح. فده باختصار يا شباب الوقوف التام. تاني نوع هنتكلم عليه يا شباب من أنواع الوقف وهو الوقف الناقص. والوقف الناقص هنا نركز بقى في تفاصيل الوقف الناقص. إيه هو الوقف الناقص؟ هو وقف بسيط جدا، يعني بقف لحظيا لكذا سبب. امتى انا ابدا استخدم الوقف الناقص؟ تمام، لازم اركز في النقط دي يا شباب عشان اعرف انا امتى استخدم ده وامتى استخدم ده، عشان اعرف اميز، وده هيساعدني جدا في التنغيم. يعتبر هو حاجه مكمله كده، هو والتنغيم حاجه واحده. تمام. الوقف الناقص واحنا قلنا حاجه بسيطه جدا، ممكن اقف عشان اخد نفسي، والله جمله طويله جدا محتاج اعلقها شويه عشان ادي نفسي فرصه اخد نفسي عشان اعرف اكمل باقي المعنى بتاعي وانا بقول، او باقي الجمله بتاعتي وانا بقولها. تمام. ممكن اقف وقف لحظي عشان اجذب انتباهك، زي مثلا وانا بتكلم دلوقتي اقول لك خد بالك، ممكن نعمل كذا كذا، شفت الحته دي انا فرملت، ما تعرفش انا خدت نفسي امتى، انا عملت ده ازاي، الكلام ده كله. طبعا احنا هناخد ده بمثال، ما تقلقوش من النقطه دي. يبقى عشان اجذب انتباهي يا شباب، او عشان اخد نفسي، او عشان اجزأ معلومه انا محتاج اقولها. يعني مثلا عايز اقول ده محمد وده حسين وده فلان. تمام. او الماده دي هتعمل لي 1 و2 و3. انا هنا وقفت وقف لحظي وانا شغال بتكلم، باخد فيه نفسي، بعدد لك حاجه. الكلام ده بستخدم فيه الوقف الناقص يا شباب. وطبعا وانا شغال بقف وقف ناقص بدي هنت دايما كده في التنغيم وانا بنغم ان فيه لسه حاجات انا لسه هقولها. فتعالوا كده نشوف مثال مع بعض وهنأديه برضو مع بعض، والناس تبقى تجرب وتسمعنا طبعا شغلها على الجروب بتاعنا اللي على التليجرام. هنبدا نفتح ان شاء الله مشاركات الناس تاني، والتقييمات ان شاء الله باذن الله هنبدا ننزل تاسك الاسبوع الجاي. فاللي مش موجود في الجروب هتلاقي ظاهر لك الكيو ار كود بتاع الجروب بتاعنا على التليجرام او قناتنا على التليجرام، تقدر تضيف نفسك فيه ان شاء الله وتتابع معانا، وهتلاقي برضو الرابط بتاعه موجود في ديسكريبشن الفيديو عشان الناس اللي كانت بتسأل عن التقييمات. هنبدا ان شاء الله تاني نرجع بحوار التقييمات، واللي هيلتزم معانا هو اللي هيكمل معانا ان شاء الله. تعالوا كده نشوف مع بعض مثال حي من نص معانا.
النص اللي ظهر قدامك دلوقتي بكل لهفة وشوق وترقب وحنين. تمام؟ انا لو واقف هنا شباب وقف تام هيديني المعنى وكل حاجة، بس الاحلى ان انا اقف وقف ناقص، تديني هنت ان انا بتكلم وان الموضوع ليه تكملة، لان انا لسه ما تمتش المعنى. يعني لو جينا نبص على المعنى بتاعنا، انا بقول بكل لهفة وشوق وترقب وحنين، انا عمال و شغال. هل انا قلت ايه بقى اللي حصل؟ ايه اللي بكل ده؟ ايه المعنى الكلام؟ برضه مش فاهم، لسه ما اتمتش المعنى، فهنا بقف وقف ناقص، ما بتمش المعنى، ما بقفش على الكلام زي الوقف التام. تعالوا بقى كده نأديها بشكل صحيح، يلا بينا. بكل لهفة وشوق وترقب وحنين. شايف انا مديك تنغيم وبقف وقف لحظي بين الجملة دي والجملة دي. طب لو انا هلزقها في بعض، تعالى كده نقولها لازقة في بعضها. بكل لهفة وشوق وترقب وحنين نفسي راح، خلاص مش قادر أأدي، عشان كده قطعت، وقفت وقف بسيط عشان اخد نفسي تاني. بكل لهفة وشوق وترقب وحنين، وقفت حاجة بسيطة عشان اخد نفسي. دي الفكرة يا شباب. يبقى احنا كده اتعرفنا مع بعض على نوعين من انواع الوقف يا شباب. تعالوا نخش بقى مع بعض على النوع الثالث، والنوع ده سهل جدا جدا. النوع الثالث يا شباب معانا هو وقف القاعدة يا شباب. وقف القاعدة ده إيه اللي بيتم فيه يا شباب، او معناه ايه؟ هو الوقف ده بنستخدمه دايما مع علامات الترقيم او مع الاسئلة. فمثلا لو جينا نقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، شايفين الجملة اللي انا قلتها عليه الصلاة والسلام طبعا. فلو جينا مثلا شفنا الجملة كده واحنا قلناها، النوع الوقف ده انا وقفت عند وسلم. تمام؟ هنا الصح ان انا وقفت. في ناس ممكن تكمل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا كذا كذا، مش هينفع. تمام؟ هتلاقي نفسك بيروح، هتلاقي المعنى بقى فيه ركاكة كده وانت بتأدي. لو انا جيت لحمت الجملة بالحديث او البداية دي كده بالحديث معايا كمان، الموضوع مش هيبقى مريح خالص، لا ليا ولا للي بيسمعني. فعشان كده بنقف هنا. الوقف ده بنسميه وقف القاعدة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقفت. تمام؟ في الجنة 8 أبواب، وفي فاصلة، بقف. خلاص أنا أتميت المعنى. تمام؟ لسه هكمل طبعا معنى الحديث كامل، بس هنا الجملة دي اكتملت معايا ونفسي مرتاح، وقفت. تمام؟ وقف قاعدة. ماشي يا شباب؟ فدايما وقف القاعدة مرتبط بعلامات الترقيم، وتقدروا تبحثوا عنه. وزي ما قلت لكم هحاول اجيب لكم رابط كتاب برضو يفيدكم في الحتة دي لو حابين بقى تتعمقوا في الموضوع بشكل كبير. تمام يا شباب؟ اخر نوع معانا بقى في الوقفات يا شباب هنتكلم عليه، وهو الوقف المعلق، وهو شبه الوقف الناقص بالظبط. تقريبا مفيش فروقات بينهم غير حاجة بسيطة جدا. كل الفرق بس يا شباب بين الوقف الناقص والوقف المعلق ان الوقف المعلق اطول شوية من النقص. يعني المسافة اللي باخد فيها نفسي بتكون اكبر شوية، بيكون الوقف هنا مدته ازيد شوية، بس مفيش فرق تاني غير كده. فانا بقف هنا يا شباب وقف طويل شوية عشان اخد يعني نسبة اكتر من الهواء عشان اقدر اكمل باقي الجملة. فهنا ببدأ امتى استخدم برضو الوقف المعلق بتاعي. الوقف المعلق لما هاجي هستخدمه يا شباب، هستخدمه لو انا اولا زي ما قلت لكم عايز اخد نفس، برضو نفس الكلام زي الوقف الناقص او الناقص. تمام؟ تاني حاجة لو انا بمهد لمعلومة هقولها برضو، او لو عايز اجذب الانتباه، نفس العوامل هنا نفس العوامل هنا، بس القصة كلها ان انا هنا هطول شوية الوقفة بتاعتي. فنيجي مثلا نشوف الموضوع ده، ودائما الموضوع ده ممكن نستخدمه مع الشعر شوية، او الناس اللي بتسجل خواطر او شعر هتستخدم معلق كتير او وقف معلق كتير. تعالوا نشوف كده مع بعض مثال. ألا إننا كلنا بائد، وأي بني آدم خالد. لما هاجي أشوف كده البيت ده أو الخاطرة دي، ده حتة كده صغيرة، لو أنا حبيت ألزق الكلام في بعضه أو النص الأولاني بالتاني طبعا هيبقى صعب جدا، فعشان كده لازم أخد نفسي. بس هنا هزود الوقفة بتاعتي. تمام؟ وبمهد برضو بين نص البيت الأولاني إن أنا هقول حاجة لها علاقة بيه أو تكملة ليه في النص التاني بعد ما اخد الوقف بتاعي. يعني تعالوا نشوف كده مع بعض. ألا إننا كلنا بائد، وأي بني آدم خالد. أنا لما جيت قلت دلوقتي النص ده يا شباب وخدت نسبة كبيرة عشان اخد هوا، أو وقف بأكبر شوية، وقف معلق عشان يخش لي مقدار من الهواء أكبر عشان أعرف أدي، وبرضو عملت تمهيد، قلت معنى في الأول مهدت بيه للمعنى التاني، وكذلك الموضوع هيبقى مستمر معايا. زي ما قلت دايما بيبقى الموضوع ده موجود في الخواطر او الشعر بنسبة كبيرة، يعني موجود حاجة كده اساسية. تمام؟ لان ده الطبيعي، طبيعي ان القصيدة او سرد اي حاجة او خاطرة بتبقى حاجة مترتبة على حاجة مترتبة على حاجة هتوصلك للنهاية. توصلت للنهاية هقف وقف ايه في النهاية؟
وش كده وقف تام، لان خلاص انا خلصت الكلام. تمام. انما الموضوع بقى لما نيجي نتكلم في نص اعلاني او كلام من ده، الموضوع فيه تلوين كتير جدا، وهنتكلم بقى عن حته التلوين والتنغيم والكلام ده كله. بس اهم حاجه الناس تذاكر الكلام ده، تشوف اي سكريبتات وتبدا تتدرب تحلل الوقفه هنا هقف ازاي، هقطع ازاي هنا، وهتلاقي خلاص التنغيم بدا يجي معاك واحده واحده. الموضوع هي شويه خطوات وفهم بس كده واستيعاب للموضوع، هتلاقي نفسك بقيت في منطقه تانية خالص. اتمنى يا شباب ما كنتش طولت عليكم في الحلقه، انا كنت بتكلم بسرعه طبعا ورغي كتير عشان وقت الحلقه ما يكونش كبير. سامحونا لو قصرنا في اي حاجه في المعلومات اللي قدمناها. لو حد عنده اي افكار لحلقات يا شباب او في اسئله عنده يا ريت يكتبها لي في التعليقات، اكون سعيد جدا ان احنا ان شاء الله نعمل عنها حلقات الفتره الجايه. استنونا ان شاء الله باذن الله الاسبوع الجاي في حلقه جديده عن التعليق الصوتي. كان معكم احمد النجار من قناه النجار توتوريال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فركش سي الله ستوب.